الحمد لله الحمد لله العلي الكبير المتعال. الحمد لمن قدر خيرا وخبال، والشكر لمن صور حسنا وجمال. فرد صمد عن صفة الخلق، بريء أزلي سرمدي خلق الخلق كمال. ثم نشهد أن لا إله إلا الله وحده أحد، وحده لا شريك له ولا مثل له ولا مثال له، وحده لا شريك له ولا أول له ولا آخر له، أزلي أبدي لا أول له ولا آخر له. ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا وأعلانا وأولانا محمدًا عبده ورسوله.